السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبخير. اليوم جيتكم فيديو جديد، جبت لكم كريم لترطيب اليدين. نحبوا كما على بالكم نحبوا نحتانوا باليدين تاعنا يكونوا رطب، يكونوا ناعمين، تروح لهم هذيك الخشونيه. وهذه النوعية هذه la marque سيمبال بزاف مليحة، بال citron بالليمون. السعر 13 دينار جزائري، السعر تاعها 13 دينار جزائري. ترطب لنا اليدين، تعطيهم ديك النعومه. تستعملوه في الليل وكي تغسلوا الصباح تحسوا باللي اليدين راهم رطب، راهم ناعمين. وفي حاجة مليحة، تشربوا البشرة تاعنا كي تستعملوه، تشربوا البشرة تاعنا. سيم بال بالليمون بال citron، السعر تاعو 13 دينار جزائري. بزاف مليح، يرطب لنا اليدين، يعطيهم ديك النعومه، تروح لهم هذيك الخشونيه. وان شاء الله يكون عجبكم la vidéo، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، وشكرا.